نيشان الخطوبة اليوم جابوا. هذا الريموت بميزه، دوس لنا حرف الطاء. احسن شيء خل اسوي دوس حرف الشين. بس ادوس هاي وقاف قفاصه قفاص. هسه نرجع للدرس. ترى ما اشوف. ودوس لك حرف الباء. اليكس. حنونه من الحجي دوس لحرف الفاء. زين هاي الفعصة عمو شنو؟ هاي يسموها رصعه، حتى البنية الحلوة شو يقولون؟ عندها رصعه. دقيت اشتغل اشتغل. راسا اجي على الريموت ودوس الواو. وعد مني وعد. لك راح من شوق بنسبيك. وين حرف الطاء؟ حرف الطاء. طاح حظي اذا لفيكم بعد. وين اخذك وين انهزم بيه؟ حامض حلو على MBC العراق، رمضان يجمعنا.